بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إمام المرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. حكم جرح المبتدعة الصادر من أهل العلم المعتبرين بالأدلة، هل هو أمر ملزم؟ ግምት የሚሰጣቸው ዑለማዎች ሙብተዲዓዎችን መተቸታቸው በማስረጃ هل هو أمر ملزم أم لا አስገዳጅ ነው ወይስ አይደለም ሰዎች ምርጫ አላቸው የሚለው ርዕሳችን ሙመያዎች የተለያዩ ሹብሃዎችን ማደናገሪያዎችን እንዳቀረቡ አይተናል። ይሄ መስአላ اجتهادي ነው من قبل اختلاف الفقهاء في المسائل الفقهية الاجتهادية اجتهاد የሚያስተናግዱ የሆኑ المسائل الفقهية አሉ አዲስ የሚከሰቱ የሆኑ المسائل الفقهية الاجتهادية الحديثة እነዛ ጥረትን እንደሚያስተናግዱ ሁሉ كلام علماء الجرح والتعديل እንዲሁ ተመሳሳይ ነው። خلاف ተቀባይነት አለው من غير إنكار የሚል ማደናገሪያ እንዳቀረቡ አይተናል። ሌሎችን ለማስገደድ ሁለት መስፈርት ያስፈልጋል። አንደኛ ኢጅማዕ ያስፈልጋል አሉ። በዛ በጀርሑ ላይ ዑለማዎች የጋራ ስምምነት ሊኖራቸው ይገባል አሉ። ተጨማሪ ደግሞ አው ኢቅናዕ በዛ ነገር ላይ አንድ ሰው የረካበትና ያሳመነው መሆን አለበት። كالزوج كلام علماء الجرح والتعديل من باب الاجتهاد المبني على الرأي والاستنباط بلو اندالو ايتنال نقول لهؤلاء كفاكم تلبيسا وتدليسا تلبيس الناس تدليس بقات شوف ان لا سؤال هذا تلاعب وتلبيس ይሄ የያዛችሁት ጨዋታ የያዛችሁት ተልቢስ እና ተድሊስ لا ينخدع به إلا مغفل يقلدكم እናንተን በጭፍን የሚከተላችሁ የሆነ አካል ካልሆነ በስተቀር مغفل የሆነ የዘነጋ የተሸወደ የሆነ በጭፍን የሚከተላችሁ ካልሆነ በስተቀር በዚህ አባባላችሁ የሚሸወድና የሚታለል የለም። አው صاحب هوا ወይም ስሜት ተገዢ ካልሆነ በስተቀር مثلكم እንደናንተው قولكم هذا باطل ይሄን እግራችሁ باطل ነው። احكام علماء الجرح والتعديل علماء الجرح والتعديل على الرجال ሰዎችን በተመለከተ የሚሰጣቸው ፍርዶች ليست مبنية على الاجتهاد باجتهاد ላይ በጥረት ላይ የተመሰረተ አይደለም وإنما هي قائمة على دراسة واسعة ሰፊ በሆነ ጥናት ላይ የተመሰረተ ነው። علماء الجرح والتعديل የሚሰጡት ፍርድ በሰዎች ላይ تعديل لهون يشلان جرحم لهون يشلان ليست مبنية على الاجتهاد بترت لاي باجتهاد لاي يتمسرت أيضا لم وإنما هي قائمة يقومت نج على دراسة بتنات لاي واسعة سكي بهن تنات لاي لأقوال من ينتقدوهم لأقوال من ينتقدونهم የሚተቿቸው
ለሆኑ ሰዎች ንግግሮቻቸውን ጥናት አድርገው እነዛ ሙኻሊፍ ለሆኑ ሰዎች ንግግሮቻቸውን ጥናት አድርገው የጻፏቸውን ኪታቦች አንብበው የተናገሩትን ንግግር አዳምጠው ጥናት አድርገው ድራሳ ዋሲዕ ሰፊ በሆነ መልክ ጥናት አድርገው ውሳኔ የሚወስኑት ማለት ነው። እነኚህ ሙንተቀዶቹ የሚተቹ ሰዎች የተተቹት في مسائل أصولية مسرتاوي بهون نطبوች ላይ ሊሆን ይችላል بعضها عقدي كفيل كعقيده ጋር የተሳሰረ ሊሆን ይችላል وبعضها كفيل منهجي كمنهج ጋር የተሳሰረ ሊሆን ይችላል ያንን ጥናት አድርገው ነው ውሳኔ የሚወስኑት علماء الجرح والتعديل يجرحون يتشالوا ويعدلون تعديل يدرجال بالدليل والبرهان بما ترجح نقول لكن البعض كفيل كسوج كفيل أصر وعاند ولم يرفع بهذا رأسا جمال وعاند بفرات تملا ولم يرفع بهذا رأسا راسك أنا ما أدرك الشالم لمك قبل مالك نحن لا نقول أن أحكام علماء الجرح والتعديل في الرجال نصية أو توقيفية كالنص المنزل كما يحاول البعض أن أحكام علماء الجرح والتعديل علماء الجرح والتعديل يمسكوا أحكام فردوج في الرجال سوت لي نصية نص بلنا نلف أو توقيفية وين توقيفي بلنا نلف كالنص المنزل كالله سبحانه وتعالى زند عند ورد ما سرجانه بلن على النب كما يحاول البعض كفلوا عندما يمكروا كل مالك يهن يلالو بلو كفلوا عندما يلتولوا على النب أحكام علماء الجرح والتعديل في الرجال ما قلنا إنها نصية أو توقيفية على النب كالنص المنزل كسماي إلا وردوا نصوص ناتشو أحكام وتشاتشو بلن علن وإنما نقول كلام علماء الجرح والتعديل من باب أخبار الثقات يالنو كلام علماء الجرح والتعديل سلا جرح الناس سلا تعديل مويا لا علماء يمسكوا أحكاماتو نقراتو كلام علماء الجرح والتعديل علماء الجرح والتعديل نقراتو من باب أخبار الثقات من باب أخبار الثقات تامان يهونو سوج كم من نقراتو وريوش نو يمين مدبون يالنويهم كلام علماء الجرح والتعديل من باب أخبار الثقات يالنويهم ما قلنا أحكام علماء الجرح والتعديل في الرجال نصية أو توقيفية ألم من باب أخبار الثقات التنفاتا إيه دقمو علماء الجرح والتعديل كلاماته من باب أخبار الثقات لما هونو والنصوص ما ترجعوش وطريقة السلف يسلفوش نقدروش تؤكدوا يا رجال بقال لزوم الأخذ بخبر الثقة يتناجوا ما ترجعوشنا يسلفوشاتشن قدانا يا رجال بقال من تؤكد لزوم الأخذ ما
ግዴታ መሆኑን አስገዳጅ መሆኑን ቢخبر الثقة ታማኝ የሆነ ሰው የሚናገረው ንግግር ማለት ይሄ ማስረጃዎች ያረጋግጡት ነው هذا طريقة السلف هذا طريق السلف يسلفوش قدانا كذلك تؤكد لزوم الأخذ بخبر الثقة تؤكد بناء الأحكام عليه بالزام لي فرد ممسرة قاس قدلال إيه من باب أخبار الثقات له ታማኝ የሆኑ ሰዎች የሚናገሩት ንግግር ደግሞ ያንን መቀበል ሸሪዓትን ያስገድዳል በዛ ላይ ደግሞ ቢናኡል አህካም ፍርድ መስጠትንም ሸሪዓችን ያስገድዳል فكما أن القاضي عند قاضي يحكم فرد እንደሚሰጥ ሁሉ አንድ ዳኛ بناء على شهادة الشهود ለምስክር የቀረቡ ሰዎች በሚሰጡት የምስክር ቃል ይሄን መንደርደሪያ አድርጎ ይሄን ተመርኩዞ ፍርድ እንደሚሰጥ ሁሉ ቃዲ ويفتي المفتي فتوى የሚያደርግ ዓሊም فتوى እንደሚሰጥ ሁሉ في الحادثة የሆነ ክስተት ሲከሰት بحسب الأخبار والنقل የደረሰውን ዜና ተመርኩዞ በደረሰው ዜና ልክ ማለት ነው ወንቁል በተላለፈለት መልእክት ይሄን ተንደርድሮ ይሄን መንደርደሪያ በማድረግ በመመርኮዝ ሙፍቲ ፈትዋ እንደሚያደርግ ባንድ በተከሰተው ክስተት ላይ ቃዲ ምስክሮች የሰጡትን የምስክር ቃል ተደግፎ فرد እንደሚሰጥ ሁሉ فكذلك علماء الجرح والتعديل يجرحنا يتعدل علماء وجم يحكمون فرد سطال بناء على أخبار الثقات في الرجل جرحا أو تعديلا هنا بأخبار الثقات لاي هن تمركزوا علماء الجرح والتعديل فرد سطال باندي سولاي جرح يدربوتان تعديل يدربوتان جرح يدربوتان تعديل يدربوتان الزلاي كم ينسوا الشبهة مكاكل الخلاف الواقع بين أئمة الجرح والتعديل لجرحنا لتعديل مريبونو علماء مكاكل يمكسسوا على مقبابات لا يدل على ما ادعاه البعض كفلوا لم يمقتونا لم يكراكروا ما ترجى لي هنا يسن من لم يلسوج من أن الخلافة بينهم خلاف اجتهادي اجتهاد يم يستناقض هنا خلاف نو بلو لم يكراكروا سوج ما ترجى لي هنا شويتين الخلاف الواقع بين أئمة الجرح والتعديل الخلاف الواقع بين أئمة الجرح والتعديل بأئمة الجرح والتعديل مكاكل يحسب لي النفس يم يفتروا لا يدل أيام ملاكتهم على ما ادعاه البعض كفلوا بل يموقتوا لي أيام ملاكتهم كفلوا يموقتوا من دنو من أن الخلاف بينهم خلاف اجتهادي بأئمة الجرح والتعديل مكاكل يلو يحسب لي الناس خلاف اجتهادي نو من قبيل اختلاف الفقهاء في المسائل الحادثة الدسم كسدو مسائل الشالو رسل الناس تنقلوا يهونو
ከፊቅህ ጋር ትስርነት ያላቸው አዲስ የሚከሰቱ መሳኢሎች አሉ ልክ በእነዛ ላይ እንደ መለያየት ነው ዑለማው ጀርህ ወተዕዲል በመካከላቸው የሚከሰተው የሐሳብ ልዩነት ብለው የሚሉ ሰዎች አሉ እነኚህ اختلاف الفقهاء في المسائل الحديثة أديت ميكساتو كستاتو سلاي فقهاء من لا يتاتو حيث يكون خلافهم مبنيا على آرائهم إيه خلافاتهم يمين مركزوا على آرائهم بدل الزاداتهم بحسب فهمهم للشريعة وقواعدها بدل الزاداتهم لك شريعا بمرداتاتهن شريعة ليالو قواعدوችን بمرداتاتቸው لك فقهاء المسائل الحديثة الاجتهادية لا يلالو أئمة الجرح والتعديل من لا يتاتهم من قبل هذا كذا تمساسين ويلال إيه من የሚያገናኘው ነገር የለም إيه من የሚያገናኘው ነገር የለም والفرق ያለው ልዩነት بين خلاف الفقهاء በፉቃሃዎች መካከልና وخلاف أئمة الجرح والتعديل بأئمة الجرح والتعديل مكاكل أئمة الجرح والتعديل رجبر ساتي له خلاف فقهاء مكاكل رجبر ساتي له خلاف لجنة واضح قلت هنا نجرنا لكل من فهم مناهج المحدثين يا محدثوችን አካሃድ በጥሩ ሁኔታ ጥናት ያደረገ ግልጽ ነው ለሱ ጉዳይ ሙሐዲሶች في نقدهم للرجال ሰዎችን ነቅድ ሲያደርጉ ያላቸውን መንሃጅ ጥናት ያደረገ ሰው أئمة الجرح والتعديل رتبرساتو يالو يا حساب لجنتنا فقهاء مكاكل رتبرساتو يالو لجنت قلت هون اللسان مكنياتهم أئمة الحديث حديث لا مريهون أئمة يبنون نقدهم وكلامهم في الرجال على المشافهة للراوي تجيتاتشون يمي مسارتوش وكلامهم في الرجال ሰዎችን በተመለከተ የሚናገሩት ንግግር የሚመሰርቱት على المشافهة للراوي ያን ሐዲስ ዘጋቢውን በቀጥታ በማየት በቀጥታ ከሱ ጋር መገናኘት አንድ በዚህ በተጨባጭ ያውታል ያ የሚያደርገውን ነገር አይተው ከሰለፎች አቋም ጋር የሚጋጭ ነው ሲያገኙ እርምጃ ወስዱበት የራሳቸው የሆነ ህግ አላቸው ከዛ ጋር የሚጋጭ ነገር ካገኙበት ውሳኔ ወስኑበት አንድ ይሄ ሁለተኛ او على نقل الثقات عنهم ወይም ታማኝ የሆኑ ሰዎች ከነኚህ ከሚተቹ ሰዎች ላይ የሚያስተላልፉትን መልእክት በማያዝ او على نقل الثقات عنهم ከነኚህ ከሚተቹ ሰዎች ታማኝ የሆኑ ዑለማዎች ያዩትን ያስተላልፋሉ ከኋላ የመጡት ይሄን የተላለፈላቸውን በማያዝ ውሳኔ ይወስናሉ او صبر رواياتهم ወይም ዘገባዎቻቸውን የዘገቧቸውን ሐዲሶች اختبار ጥናት በማድረግ በሚገባ ይዳስሱና ከዛ የሚተች ከሆነ ይተችታል
የሚነሳ ከሆነ ያነሱታል ማለት ነው። መንገዳቸው ይሄ ነው ማለት ነው። فيحكمون على الرواة بحديث الزجاج وشلاي والثاني يوسنالو جرحا وتعديلا جرح لهوني كلام تعديل لهوني كلام على أساس معرفتهم بالرواة رواة السن بمنوقف لك ولو ثاني قبل بمنوقف لك ولو ثاني قبل إيه دقمو ثمان يونو علماء خبر مقبل ليس تقليدا الناس مكة أيضا الناس مكة أيضا شريعة يعزز سلهنا يانو أي يتكتلنا لنا مالك لمن القرآن والسنة ومنهج السلف قرآننا سنة يتلفج منهج على قبول الخبر الثقة ووجوب بناء الأحكام عليها تامان يونسو خبر زيناون متقبل اندالبن ያን ተቀበለን በዛ ላይ ፍርድ መመስረት እንዳለብን ያመላክታልና ሁለት ሰዎች አንድ ቃዲ ጋር መጥተው على أن فلانا قتل فلانا እገሌ ነው የገደለው ብለው ቢሉ فعلى الحاكم ዳኛ በሆነ ሰው ላይ أن يحكم قدت يهونبتال بالحكم الشرعي شريعة يهون فرد موسد اللبت وهو القصاص من القاتل قدايون مقدل مرد قدايون مقدل اللبت كل السوج سلتنادر أنني يتنادر السوج عادل ناتو عالموش ناتو جاهلوش ناتو يبان نقرأ كمسلموش يهونو أقمادام يدرسوا يهونو كينيا أمروا اللاتو يهونو እንዲሁም ደግሞ ፋሲቆች እንዳይሆኑ ፍትሃውያን ታማኞች ይሁኑ በእነኚህ በሁለት ሰዎች ይሄ ቃዲ አልሰማ አላየም ማን እንደገደለው አላየም ግን ሁለት ሰዎች መጥተው እገሌን የገደለው እገሌ ነው ብለው ካሉ ይሄ ቃዲ ይህን ከሰማ በኋላ ፍርድ የመስጠት ግዴታ አለበት ፍርድ ምን ነው መግደል ማለት ገዳይ መግደል የሟች ቤተሰቦች የሚደራደሩ ከሆነ በነፍስ ዋጋ የሚስማሙ ከሆነ ያለ ጉዳይ ነው ፍቅርታ ምን ከሆነ ለጉዳይ ነው ቃዲ ግን ከሱ የሚጠበቀው መግደል ነው እንዲሁም عقود النكاح የጋብቻውን بشهادة رجلين ثقتين ታማኝ የሆኑ ሁለት ሰዎች ሲመሰክሩ ይጠናል የጋብቻውን ሁለት ታማኝ የሆኑ ሰዎች ሲመሰክሩ ይጠናል كذلك تثبت عقود المعاملات والديون وغيرها بناء على شهود عدلين ثقتين أو رجل وامرأتين ሌሎች ማህበራዊ ኑሮ የተለያዩ ሙዓመላዎች ሰዎች በመካከላቸው የሚያደርጓቸው ውሎች እዳዎችን በተመለከተ ሌሎችም ሁለት ታማኝ የሆኑ ሰዎች ከመሰከሩና ወይም አንድ ወንድና ሁለት ሴቶች ከመሰከሩ ይጸናል ይህ ሸሪዓችን ያስቀመጠው ነው አይ ኢጅማዕ ከለለ ጀርሕን አንቀበልም የሚሉ ሰዎች ምን ማስረጃ ይዘው ነው ምን ማስረጃ ይዘው ነው አንድ ዓሊም ያንድን ሰው ኪታቡን ጥናት አድርጎ የተናገረውን ንግግሩን አዳምጦ ይሄ ንግግሩ ወይም የጻፈው ከሰለፎች መንሃጅ ጋር ይጋጫል ከሱና ያወጣዋል ብሎ ሙብተዲዕ ነው ብሎ ሲናገር እንዴት ነው የማትቀበለው ዓሊም
እነኚህን ሰዎች የተለያዩ ነገሮች ላይ ይኸው ሸሪዓ እንድንቀበል አዞ እያለ لا يجوز تكذيب المسلم مسلم سو ما استباب لا يفكدم ورد ما عنده من الحق السجا يالن حق مملس اي فكدم عند مسلم يتناغروا نيغر ما استباب السجا يالن حق مملس اي فكدم مجمرا يا عالم من اين التعاليم نو ايوه هي يفتشها ያቀረበው ማስረጃ ምንድነው ጀርሑ ምንድነው ሙፈሰር ነው ወይ ሙአስር ነው ወይ ይፈተሻል ይሄ እገሌ ዓሊም ቢናገር ሌላ ዓሊም ደግሞ በጉዳዩ ላይ አልተስማማበትም ስለዚህ ባካችሁ ተቻችለን እንኖር የሚለው አባባል هذا معول هدام معول شيطاني ይሄ ኢስላምን የሚያፈራርስ ሲሆን መዶሻል ለምን ዑለማ الجرح والتعديل ንግራቸው ሰዎች ላይ ሲተቹ ወይም ሰዎችን ተንሲያ ሲያደርጉ مبني على اخبار الثقات በዛ ላይ የተመሰረተ ስለሆነ عن احوالهم የሰዎችን ሁኔታቸው መጀመሪያ ጥናት አድርገው ነው وما ذكروه يتقصون في كتبهم كتابዎቻቸው ላይ ومقالاتهم ንግግሮቻቸው ላይ ያለውን ዳስተው ነው ውሳኔ የሚወስኑት وما قالوه في دروسهم የሚያስተምሯቸው ትምህርቶቻቸው ላይ ومحاضراتهم محاضراتቸው ላይ ያለውን ጥናት አድርገው ነው هذه ادله እነኚህ ማስረጃዎች ናቸው ይዳኑ بها الرجل ይሄ ሰው ዋጋውን የሚያገኝባቸው የሆኑ ማስረጃዎች ናቸው فكيف يزعم هؤلاء أن كلامهم من باب الاجتهاد عندك بالال برأي بجلزاري بجرت يتمسرتنا عندك بالال كتاب لي يتناقرون أيضا قرآن مخلوقنا هلال مسلم بونون نقصوشنا إمامك يتشانا هلال الله كعرش بلاي أيضا لم هلال بلو لمثالي ككتاب لي أوت أنا أترى طيب ايه هدت من باب الاجتهاد مو ده يبقى سبحان الله اما اقوال الفقهاء يفقهاء وتنقدر بتملكته فهي مبنية على مجرد الرأي والاستنباط اي نعم فقهاء الدس بمنكسة نجر وشلاي የሚናገሯቸው ንግግሮች على مجرد الرأي በግንዛቤ ብቻ ሐሳብ ብቻ ለዚህ ነው እዚህ ላይ ኢንካር የለም የሚሉት ዑለማዎች አዎ ኢንካር የለም ለምን مجرد الرأي ነው ሐሳቡን በሐሳብ መመለስ አይቻልም ይሄ ሐሳባቸው ምንድነው من عموم الأدلة الشرعية شرعية የሆኑ ማስረጃዎች አቀፍ ይሆኑ አሉ ከዛ استنباط የሚያመነጩትና ከዛን የሚወስዱት ነገር ማለት ነው العلامة الصنعاني رحمه الله تعالى من اندالوسكي الملكة يعني إرشاد النقاد كتسي كتابات شولاي من قالوا فصل في سبب اختلاف الأقوال في الجرح والتعديل بقام وسائل يقرنوا الناس مربت فصل لنا في سبب اختلاف الأقوال نقدروش يمين لها يبت مكنات في الجرح والتعديل جرحنا تعديل بتملكته نقدروش يمين لها يبت مكنات يمين ناجر رئيس نار ይህ ዓሊም ምን አሉ ጥያቄ ተጠይቀው አማ ማ አሻረ ኢለይሂ السائل ጠያቂው ያመላከተዋል من أنه قد يختلف كلام إمامين من أئمة الحديث لحديث مريون
ሁለት መሪዎች ይለያያሉ فيضعف هذا حديثا وهذا يصححه عندنا علم عندنا حديث صحيح يادرغو عندنا ደግሞ ضعيف ያደርገዋል فيضعف هذا حديثا عندنا حديث ضعيف ይለዋል وهذا يصححه ሌላኛው ደግሞ صحيح ያደርገዋል ويرمي هذا عنده يتكل رجلا عند سو من الرواة حديث كان يذجبوت بالجرح بجرح تسوال وآخر لله يرمو يعدله ياننو عند جلسب تعديل هذا الجوال تزكية يتطال طورنا من مشجر يلبتم كيننا نو بلو يلوان إيه دغمو أئمة الحديث عندها الأقام منوراته فهذا مما يشعر على أيج يمي تقومنا يمي ملاكتنا بأن التصحيح ونحوه من مسائل الاجتهاد الذي اختلفت فيه الآراء سلذك إيه تصحيحنا تضعيف يبالو نظر رواتوتن جرح مادرقنا تعديل مادرق حديث صحيح مادرقنا ضعيف مادرق إيه من مسائل الاجتهاد نو مالتنا ጥረትን የሚያስተናግዱ ከሆኑ ነጥቦች ይመደባል الذي من مسائل الاجتهاد الذي اختلفت فيه الآراء يسوج ግንዛቤ የሚለያዩባቸው የሆኑ اجتهادን የሚያስተናግዱ መስአላዎች አሉ ከነዛ ይመደባል ማለት ነው ብሎ ጠየቃቸው العلامة الصنعاني رحمه الله تعالى إرشاد النقاد في سن كتاباته لي من بلو ملسوا زولي فجوابها أن الأمر قد يو كذلك أو أن مثلونه قد يو أو أن مثلونه من ما نسنو أي أنه قد تختلف أقوالهم أو أئمة الحديث نيكرو تاتو إلا يلو فإنه قال مالك إمام مالك عند مثال تسعة منالو إمام مالك عند بلوالان في محمد بن إسحاق محمد ابن إسحاق لاي عنده بلوالان محمد بن إسحاق صاحب المغازي يشرى كتاب አላቸው እሳቸው ምን ብለዋል إمام مالك محمد بن إسحاق صاحب المغازي بتملكته إنه دجال من الدجاجلة يعني كذاب مالتاته دجال نو من الدجاجلة أكبر باري أتعافي كونه سوت عنده بلو إمام مالك محمد بن إسحاق تكتب إن تكتبت مكنياته مكنياتان محمد بن إسحاق منالو كلتات عندكن اعرضوا علي علم مالك فأنا بيطاره بلو تناقر يا مالك يا إمام مالك أوقت أقرب لي فأنا بيطاره أي طبيبه مالك أني دكتور نينا أكملوهم أبتروالهم بلو تناقر ومحمد بن إسحاق كان يقول ائتوني بالموطأ على الزجبة ائتوني بالموطأ إلى فأنا بيطاره يا إمام مالك الموطأ يبالون كتاب أمطلين أن يطويبونني أبين لكم أخطاء مالك في الموطأ إمام مالك موطأ لا يتساسات السيرة الله يعني بتر رجع أو الله تسوالو بلو محمد بن إسحاق ثلاثة نادروا إمام مالك يقول لي دراساته فبلغ مالكا فقال تلك الكلمة الجافية الجافية يا ولد نيجي تناقروا لك إنه دجال من الدجاجلة إيه محمد بن إسحاق يبالو دجال من الدجاجلة بلو اللي ناقروا هذا الرجال بوقته عند الغضب
በቁጣ ጊዜ ሰዎች የተለያየ ነገር ይናገሩ ይችላሉና ኢማሙ ማሊክ ይሄን ነገር ተናገሩ طيب አሁን ኢማሙ ማሊክ ሙሐመድ ብኑ ኢስሐቅን በተመለከተ دجال من الدجاجلة بلو تنادر طيب وقال فيه محمد بن إسحاق بتملكة دقمو شعبة منالو إنه أمير المؤمنين في الحديث محمد بن إسحاق صاحب المغازي حديثا بتملكة يا أمان وشلو آمير نو إنه أمير المؤمنين في الحديث سبحان الله شعبة أمير المؤمنين في الحديث محمد بن إسحاق إمام مالك دمو دجال من الدجاجل الأرض طيب أو يعلم واشن يقر باندي سولاي تلايو مالك وشعبة إمام لا كلام في ذلك شعبة إمام ناتو من متاورو وريا له بدأت أنا متقبلون إقراتهم وإمامة مالك في الدين معلومة لا تحتاج إلى برهان يا إمام مالك ኢማም በሆናቸው በዲን ላይ የሚታወቅ ነገር ነው ማስረጃ አያስፈልገውም فهذان إمامان كبيران ሁለት ታላላቅ የሆኑ ኢማሞች اختلفا تلايو في رجل واحد من رواة الحديث حديث ከሚዘግቡት ባንዲ ሰው ላይ ሁለት ታላላቅ የሆኑ ኢማሞች ተለያዩን طيب ምን እናድርግ ይሄ ደግሞ እነዚህ ሁለት ታላላቅ ኢማሞች ባንዲ ሰው ላይ ሲለያዩ ከዚህ የሚባዛ ነገር አለ ተፈሩዕ የሆነ ቀንዘል የሚወጣ ነገር አለ ምን ሙሐመድ ብን ኢስሐቅ ያሉበት ሐዲስ ሷሂህ ማድረግና ضعيف ማድረግን በተመለከተ ማለት ነው ከጊዜ በኋላ የመጡ ዑለማዎች نعم فإنه قد يجد العالم المتأخر له العلامة الصنعاني يستاتون يقرأ فإنه قد يجد العالم المتأخر زجته يميمة يهونه علم يا بنيالا عن زمان هذين الإمامين كولته إمامات جزء بهلا زجته يميمة يهونه سو يا بنيالا انتبه فإنه قد يجد العالم المتأخر عن زمان هذين الإمامين كإمام مالك النام كشعبة جيزي بهالا يمتأسو يا جنيال كلام شعبة يشعب النبي يا جنيال وتوثيقه لابن إسحاق ابن إسحاق تكتلن نو أمير المؤمنين في الحديث نو بلو يا رسول يستاتي ونقر يا جنيال زي بتمتأسو فيصحح حديثا يكون من رواية ابن إسحاق ابن إسحاق يزقب في الحديث صاحح نوبلو يوسنا لتجزيه وهلا يمت أو سيوما لمن قائلا انده من سهل قد ثبتت الرواية عن إمام من أئمة الدين وهو شعبة لدي المري كون إمامك عنده إمامي ولو شعبة عرضت قالنا بأن ابن إسحاق حجة في روايته بمنا قروا حدثنا حجانو بلو تناقروا لنا ابن إسحاق يذكبته له حديث باتك علي صحيح نويانا يهيدا المال وهذا يستمر بس يهيدا مو خبر زينانو من شعبة كشعبة يهون خبرنا يجب قبوله مقبل قدتانو لمن من باب أخبار الثقات نونا شعبة تامينا تشونا تلك مري إمامنا تشونا مقبل قدتانو ابن إسحاق يلبسن نقبل الليل يلال مكفلوت علماء جديدو يمدوت مالك وقد يجد العالم الآخر للأنه علم دقمو يا جنيادا كلام مالك يا إمام مالك نقدر يا جنياد عندك علماء عندهم لا يمارس وقد يجد العالم الآخر
كلام مالك يمالك نقدرنا وقدحه تجتاتون في ابن إسحاق ابن إسحاق دجال من الدجاجلة بلوته ያን ትችታቸውንም ያገኛል ويرى يا حديثا من رواية ابن إسحاق يالبتن رواية يغنيال فيضعف الحديث حديث ضعيف لوال مالك لذلك تجسر لبت إمام مالك ثلاثة قائلا عندهم من سوى ضعيف ما درجوا قد روى لي إمام وهو مالك لني ذكروا لنيال إمامي هنا سو ساتهم إمام مالك ناتشو بأن ابن إسحاق غير مرضي الرواية ذكروا تودى جنة اللوم بلوالنا سلذك ولا يساوي فلسا يمس عن سلن قوياتل قمت هاي ستون يبن إسحاق رواينا حادث ضعيف ليلة فيجب رد خبر حادث مملس بالدتاي هنا للا فيه ابن إسحاق ذا حدث لي ابن إسحاق يالبتي هنا أهون كإمام مالكنا كشعب أبوها لا يمتو علماء وجه ابن إسحاق يالبت الحادث بتملكته تلاقي ملك مجمرا ሁለቱ አኢማዎች በሐሳብ ባንዲ ሰው ላይ ስለተለያዩ ማለት طيب فبسبب هذا الاختلاف بذل يحسب لجنة مكناس حصل اختلاف الأئمة يا أئمة يحسب لجنة مجنس تفتر في التصحيح حديث صحيح ما درجنا والتضعيف حديث تضعيف بما درج المتفرعين أنني يتبادلنا ቅርንጫፎች ሲሆኑ عن اختلاف ما بلغهم من حال بعض الرواة حديث كمية جوك كثير وشو هنيتا يدرساتشو سنة لايمة انقريف ابن شعبة مالو ابن إسحاق بتملكة شعبة أمير المؤمنين في الحديث الأوتى طيب إمام مالك دقمو دجال من الدجاجلة بالوقت عون يزيد ابن إسحاق هونيتا بدرساتشو مالك تصحيحنا تضعيف ليس لا يملك وكل ذلك يخل جناب راجع إلى الرواية قدلوا رواية يتساسرنجي لا إلى الدراية دراية لما دراية فهم قل الضابط أمي لو قدل سايهون كلهم ود رواية لو يمين ملسا أو يلغا ود رواية من ملسا قدلوا اجتهاد عندما نستناقض عنده ونو عنده فقه عند مسائل الفقهية الاجتهادية أيضا لما هي من الجو كاجتهاد كدراية سايهون كرواية نو كناتم إمام مالك سامي ناتشو ساتشو يتنادروا تنزو يبنو إسحاقا حديث ضعيف يا درجات لمن قبول خبر الثقة تامان يونا سيتناقرون نقر يمتقبل جدة لبتنا يا إمام مالك ابن إسحاق بتملكته جرحنا هي جرحهم تقبلوا طيب حديث ضعيفات الرجل يا شعبة عاقم دقمو يدرساتشو ابن إسحاق بتملكته أهلم وجوب قبول خبر الثقة جدة سنهنا حديث صحيح لو قالوا تعدل سنادر رجل ابن إسحاق الملك إيه هو وكل ذلك راجع إلى الرواية
ወደ ሪዋያ መለሰው እንጂ لا الى الدرايه ወደ ዲራያ አይደለም ይሉናል فهو ناشئ يتفكر نوع عن اختلاف الاخبار اخبارات ዜናዎች ስለተለያዩ አየው ራእዮች ግንዛቤዎች ሳይሆኑ አخبارات ስለተለያዩ ይሄ ነው فهو ناشئ عن اختلاف الاخبار اخبارات ስለተለያዩ የሹዕባ ያስተላለፉትና ኢማሙ ማሊክ ያስተላለፉት አخبار ስለተለያየ ኢብኑ ኢስሐቅን በተመለከተ ማለት فمن صحح حديث صحيح ያደረገ او ضعف ወይም ضعيف ያደረገ فليس الرأي ولا استنباط ከግንዛቤው አይደለም حديث صحيح ያደረገው ወይም ضعيف ያደረገው ከግንዛቤ አይደለም እንዴት ነው ከፉቃሃዎች ኢጅቲሃድ ጋራ ኢጅቲሃድን የሚያስተናግዱ መሳላዎች ጋራ ወስዳችሁ የምታላችሙት ነው ዘራ ኢንካር እንደሌለ ሁሉ እዚህ ላይ ኢንካር የለም እያላችሁ የምትጠሩት فمن صحح او ضعف فليس الرأي ولا استنباط ايضا لما كما لا يخفى ይሄ ለማንም እንደማይደበቅና እንደማይሰወር ሁሉ ለማንም ሊደበቅና ሊሰወር የሚችል ነገር አይደለም ይላል بل فمن صحح او ضعف فليس الرأي ولا استنباط كما لا يخفى بل عمل بالروايه እየሰራ ያለው በሪዋያ ضعيف ያደረገው በሪዋያ በኢማሙ ማሊክ ዙሪያ በሳቸው መንገድ ላይ ስለመጣለት ኢብኑ ኢስሐቅን በተመለከተ صحيح ያደረገም በሹዕባ በኩል ያለው ስለደረሰው ስለዚህ በል عمل بالروايه በሪዋያው እየሰራ ያለው እንጂ የራሱን ራእይ ግንዛቤ አይደለም وكل من المصحح والمضعف صحيح ያደረገው ضعيف ያደረገው مجتهد ነው عامل እየሰራ ነው ያለው بروايه عدل የሆነ ሰው በዘገበው እየሰራ ነው ያለው ለምን ኢማሙ ማሊክም عدل ናቸው ሹዕባም عدل ስለሆኑ ማለት فعرفت لጠየቃቸው ሰው العلامه الصنعاني رحمه الله تعالى ارشاد النقاد كسنه كتاباته ላይ ምን አሉ فعرفت تردهنا اوتنا ان الاختلاف ملايت في ذلك بذل ملايت ليس مداره على الرأي باقي الزاوية አይደለም ልክ እንደ ፉቃሃዎች اجتهادን የሚያስተናግዱ መስአላዎች ላይ እንደሚለያዩት እዛ ላይ በግንዛቤያቸው ነው የሚለያዩት እንደዛ አይደለም فعرفت ان الاختلاف في ذلك ليس مداره على الرأي برأي አይደለም በግንዛቤ አይደለም ولا هو ارسم አይደለም من أدلة أن مسألة التصحيح وضده اجتهاد سبحان الله ارسم إلى لما بهم الله يتاكد من أدلة أن مسألة التصحيح حديث صحيح مالتنا وضده يتصحيح تقراني ضعيف ما أدرك مالته اجتهاد يمنسنا قد لمونو ما ترجانو للتلوى يجبه فعرفت أن الاختلاف في ذلك ليس مداره على الرأي ولا هو من أدلة أن مسألة التصحيح وضده اجتهاد النوم لم لو ما ترجع أيضا لا ملك أي نعم سلزق كجذبها لا يمسوا علماء طلق على ግንዛቤ ያላቸው ጥናት ሲያደርጉ በቂ ግንዛቤ ያላቸው على كلام الائمه በተናገሩት ንግግር ላይ فانه يرجع الى الترجيح بين التعديل والتجريح ይሄ ነው طلق على ግንዛቤ ያለው درايه بحقائق الامور የነገሮችን እውነታቸውን በመረዳት በቂ ዕውቀት ያለው ترجيح سيادر بين التعديل والتجريح بتعديلنا بتجريح تعديل ما ترجيح ودم يادر قولوا يملسوا مرة اجتهادوا من لا ينو ترجيح سيادر يمان نو راجحوا
الزبوتا ابن إسحاق بتملكته يشعب نجرنو وينس يمالك نجرنو يميلون ترجح هذا رأس هذا إيه لو اجتهاد الناس تناقضوا فينظر إلى ملكته في مثل هذه المسألة إلى كلام الجارح ومخرجه لمثال إمام مالك جرح أدرقان ابن إسحاق يا إمام مالك أقام ناس هذا قال ملكه فيجده يا جيوان كلام اللي يقولونه خرج مخرج الغضب الذي لا يخلو عنه البشر يسولك يما يعمل إثبات يهونا قطعة بقطعة مكنيت عند تناقروا إمام مالك يدرس إثبات المال أي نعم مكنيتهم ابن إسحاق مجمّلا يتناقروا تناقرنوا إمام مالك يفقطاتهم اعرضوا علي علم مالك فأنا بيطاره بلو سلا تناقروا ابن إسحاق إيه لمالك درساته إمام مالك تقط النار إيش نقدر تناقروا مالك دجال من الدجاج لا بلو تناقروا سلذ يا إمام مالك ينقر يتناقروا بس هنيته وشتاي خرج مخرج الغضب بقط أمرك موهن ستاي قاضي حيدا لما ابن إسحاق اللي استشو يمنى درقاته ونقر أيضا لم ابن إسحاق اللي استشو يمنى درق نقر أيضا لما طيب يشعب أن نقدر سنم ملكة دقمو ابن إسحاق بتملكته شعبا يتناقض من النوم خرج مخرج النصح للمسلمين مسلمين يمكرون هذا أمير المؤمنين في الحديث يتقبلوا يمنع سنزل خلافا يبان نقر شراش عند الله نو يمسا يوم رسول كهوانا يمسو تعاني ملش شعبا تزكية يتطبتن مكنايت آيتو إمام مالك دقمو جرح هذا الرقبتن مكنايت آيتو الزلي ترجح سادرك اجتهاد يادر قال اجتهاد دينا تناقضو إيه نو أما علماء من نقدر وتنقر أحكامات شو من باب أخبار الثقات نو من ما يترقم أكام ساتا التلايم ما يدلم نعم علماء تلايتواش أو جرحنا فعل الله يحساب للناس الله يجلس نقرنا إيه قال لي من وقونه علم الجرح والتعديل اجتهاد ناس ناقدان يملوا يهو بركات علماء وشالوا النقرين يالو يجرق سوى شالوا أو ما ننيا ولا ينون اجتهاد الناس ناقدوا ما ننيا ونون ترجح لك أو نعم ياتم أمانة ترجح لك أما أحكام علماء الجرح والتعديل في الرجال اجتهادية هي مالك محتملة للخطأ أي أنها غير ملزمة للآخرين للوسن حتى تجدد المن لكن لا مسائل فقهية اجتهادية التي لم يرد فيها نص من ما يتماصر الجاية ما يجنلت يهونا رسل الناس نقدروا يهونوا كثير طهقات سنسرنا يالاتشو مسائل وشالو እንደዛ ነውና የዑለማዎች አህካማቸው ሪጃሎችን በተመለከተ تحتمل الصواب وتحتمل الخطأ هيك يهون يشلان سيدتم يهون يشلان ولا تشنيع فيها ولا تغليظ إيه كون رقمو سوچن ما تقاطالنا سوچن مسچت آيات فلقم يميلو سوچ من አይነት ማስረጃ ይዘው ነው ምን አይነት ማስረጃ ይዘው ነው እነኚህ ራሱ ተስሒህና ተضعيف የሚያደርጉትም
كل ذلك راجع إلى الرواية لا إلى الدراية يوم الإمام الصنعاني كلهم بدرسونه بإمام مالك بكل يدرسهم يعني ذو بشعبة بكل يدرسهم يعني ذو بقول يتحق لي فرد فتن كل ذلك راجع إلى الرواية لا إلى الدراية إيش تمربت يكتلال فالله سبحانه وتعالى فتاد رأساتين يكتلال نكتفي بهذا القدر هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد